بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. صدق الله العظيم. تجمعات هو الهامش، بيان حول حكم الإعدام الصادر بحق المواطنة هناء عباس ضو البيت بواسطة حكومة البرهان والإسلاميين. قضاء واحد وأحكام متباينة تصدر وفق المشهد السياسي. قادة متعاونين وتعاونهم باين، مطالبين دوليا، أصبحوا اليوم أحرارا. بعض المواطنين الأبرياء يحكموا بالإعدام. المثير للسخرية أن يحاكم دعاة السلام ووقف الحرب تحت طائلة تقويض النظام الدستوري، ارتكاب جرائم ضد الدولة فقط لأنهم قالوا لا للحرب. لا للحرب. مثل هذه المحاكمات تؤدي إلى إعادة إنتاج الظلم وتثير الفتنة. بتاريخ 2/6/2024 أصدر قاضي محكمة جنايات ببورسودان المأمون الخواط الشيخ حكم بالإعدام على المواطنة هناء عباس ضو البيت بالحكم شنقا حتى الموت في اتهامات ذات طابع عنصري فقط لا غير، بتهم ملفقة نسبت لها ظلما وزورا استنادا واعتمادا على الخلفية المناطقية والقبلية للمتهمة. هذه الأحكام بمثابة جرائم حرب ضد الإنسانية وفق القانون الدولي. الملابسات القانونية وحيثيات القضية لا تدل على أي تورط للمتهم ظلما بالتحريض أو المشاركة أو التخابر مع قوات الدعم السريع حتى تدان. هناء عباس ضو البيت. محاكمة الأبرياء من المواطنين تحت ذريعة التعاون أو التخابر مع دعم السريع هي محاكمة ومعاقبة الشعب السوداني الذي قام بثورة ليعيش حرا. لا يمكننا أن نعبر إلى التغيير أو ننتصر بالظلم، ولا يمكننا تحقيق العدالة اعتمادا على الضلال والتضليل. مراجعة الحق خير من التمادي في الباطل، وتكلفة العدل وإن كانت كبيرة فإن تكلفة الظلم أكبر بكثير. لقد تم اعتقال هناء عباس ضو البيت من قبل القوى الأمنية المشتركة على أساس إثني وجغرافي، مما قد يشكل خطرا كبيرا على وحدة السودان. فهذه الاعتقالات التعسفية تمزق النسيج الاجتماعي أكثر ما هو ممزق، وتنمي القبن والكراهية في السودانيين والسودانيات. لا يمكننا الوثوق في نزاهة إجراءات التحاكم ولا في الأحكام الصادرة من القضاء المنحاز نظرا للتأثير المباشر على القضاة بناء على رغبة قادة الجيش والأجهزة العدلية الأمنية. نحن كمكون له وزنه وإسهاماته التاريخية في هذه الدولة لن نسمح أبدا باستهداف أبنائنا وبناتنا باسم القانون لأغراض سياسية. سنلجأ لكل الطرق لتحقيق العدالة لهناء، ولن نسمح بأن يكون القضاء أداة للنظام للانتقام عوضا عن كونه عدالة. ندين ونستنكر بأشد العبارات هذه الأحكام الجائرة في حق المدنيين، ونرفض تلفيق الاتهامات ذات الطابع العنصري، وندعو لإطلاق سراح كل الأبرياء من المدنيين بدواعي تحريضية في السجون في شرق وشمال السودان. وندعو منظمات العفو الدولية ولجنة حقوق الإنسان في الاتحاد الأفريقي والمنظمات الدولية المحلية ومراصد حقوق الإنسان لاتخاذ موقف واضح من الأحكام الجائرة والقمع الممنهج والاختفاء الخسري في السودان.